هي مش مقلوبة، هي سلطة. كل ما ببلش أصور إلا يجي الغاز. أنا وياه على فكرة على موعد. كل ما بشوف الخس بتذكر عادل إمام، 10 قروش خس. احنا ملينا الدنيا مبدئيا، بس بدنا نحط خس برضه. فوق الخس رح أضيف الفطر الشرائح، أنا كتير بحبه. وبرضه أنا كتير بحب الذرة. وهلا رح أضيف الجبنة الفيتا المكعبات. انتم ملاحظين كل شغلة نصها برا نصها جوا المرتبان. وهلا ملك الوصفة البوملي، وآخر شيء الرمان. لل dressing هلا رح أحط لبن زبادي، واللبن الزبادي زيت الزيتون، العسل بس مش عارف كيف بده ينزل، والخردل والقشطة والمايونيز والخل والملح والفلفل الأسود، واخلط اخلط يلي بتخلط. هلا بدي أضيف ال dressing على السلطة هيك هيك. هلا بدنا نغطيها ونحرك. صراحة الشكل كتير رهيب. بسم الله، يا سلام. رشة رمان ورشة البارميزان، يما يما المنظر.